السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع اليوم سنتطرق فيه لكيفية تربية الأبناء على العقيدة الإسلامية الصحيحة. الرائج هذه الأيام عدة مفاهيم ومبادئ عن التربية الحديثة، فيها الصحيح المفيد وفيها المغلوط. ومن أكبر الأخطاء أنهم أقنعوا الأمهات بأن الطفل حتى سن 7 سنوات لا يستطيع فهم وتمييز غير المحسوس من الغيبيات، كالإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقضاء خيره وشره، فيهتمون بتعليمهم الحروف والأرقام وغير ذلك، وهو في الحقيقة أمر جيد، لكن يغفلون عن تعليمهم أمور دينهم لاعتقادهم أنه صغير ولا يفهم، وبذلك يغرسون أول بذرة للإلحاد، والحقيقة بخلاف ذلك. فتعليم الطفل للغيبيات قبل سن 7 سنوات واجب، لأنها مرحلة يسلم فيها الطفل بكل ما نعلمه له، وأسئلته تكون تفسيرية. أما بعد 7 سنوات يدرك الطفل للأشياء من حوله وأسئلته تكون تشكيكية، فعندما يتشبع الطفل بالإيمان وبالغيبيات في طفولته يكون هذا حصنا حصينا له ضد الإلحاد في كبره، وكلما أهملناه اقتربنا من مرحلة المراهقة، فيزيد جدل الطفل وإحساسه بلا منطقية ولا معقولية الغيبيات من خلال أسئلته التشكيكية. والسؤال المطروح من الأم الآن: كيف نحافظ على سلامة عقيدة أطفالنا؟ كلنا نعلم أن الطفل يولد على الفطرة. قال النبي عليه الصلاة والسلام: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. إن تربية الأبناء مسؤولية وحمل ثقيل، فاستعيني بالله على تربية أولادك فهو خير معين. فعن نمير قال: كانوا يقولون الصلاح من الله عز وجل والأدب من الآباء، فلا تتركوا أولادكم يألفون المعاصي بحجة أنهم صغار فيكبرون وقد ماتت تقوى الله في قلوبهم. فيما يلي عدة نقاط تساعد على تربية الطفل تربية إسلامية صحيحة. في السنتين الأولى من عمر الطفل يقوم بملاحظة كل تصرفات الوالدين وتخزينها، ومن ثم يظهرها عند الكبر على شكل تصرفات، لأن الأطفال يتعلمون بالفطرة وبطريقة اللاوعي كل تصرفات وكلمات وأفعال الوالدين. لهذا يجب في هذه المرحلة أن نكون قدوة حسنة لأطفالنا، ونهتم بديننا وأخلاقنا وتصرفاتنا. أولا نبدأ بتوجيهه بالآيات والأحاديث في الأفعال اليومية المتكررة، كالترغيب بقولنا الله يحب كذا، والترهيب بقولنا الله لا يحب أو الله يكره كذا، مع التركيز في السن الصغيرة على الترغيب، وأن يكون استخدامنا للترهيب بلفظ الله لا يحب أكثر من قول الله يكره أو يبغض، واستخدام الآيات والأحاديث المتكونة من كلمات معدودة لتناسب استيعابه وإدراكه وفهمه في هذه السن الصغيرة. ومن انتهج هذا النهج يدرك كيف أن وقع الآية والحديث في نفس الطفل يختلف عن وقع الأمر المجرد من الأهل. مثلا شتم الطفل أو صرخ نقول هداك الله. هل تعلم أن نبينا الكريم علمنا أن حسن الخلق أثقل شيء في الميزان؟ اختلق قصصا أو كذبة أو مزح بكذب نقول له هذا أمر لا يحبه الله ورسوله. قال عليه الصلاة والسلام: أنا زعيم ببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب ولو مازحا.
لو كان الطفل ذو طبع فضولي يفتح حقائب الناس أو أدراجهم أو يفتش في منازل الناس الغرباء، نكرر عليه أن رسولنا الكريم قال: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. لو كان عصبيا وسريع الغضب، نكرر عليها أمر النبي عليه الصلاة والسلام ووصيته: لا تغضب. أو مثلا يريد الأكل وهو نائما أو متكئا، نقول أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا آكل متكئا. إذا كان الطفل ذو طبع عنيف ويضرب أقرانه، نقول له: قال عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. عندما يرفض أن يساعدنا في أي شيء، نقول له: خيركم خيركم لأهله. نمر إلى النقطة الثانية: جعل القرآن منهج لحياة الطفل. عندما يبدأ الطفل بنطق جمل قصيرة، نحفظه سورة الإخلاص والفاتحة والمعوذات وباقي قصار السور. ولا بد من الاهتمام مع حفظ القرآن بتفسير مبسط للآيات، فيتعلم الحلال والحرام والأمر والنهي والتسليم لله ولرسوله عليه الصلاة والسلام وطاعتهم، وبهذا يتعلم الإيمان قبل حفظ القرآن. عن جندب بن عبد الله قال: كنا مع النبي عليه الصلاة والسلام ونحن فتيان حزاورة، فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن، ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. أمر آخر جد مهم، وهو تلاوة القرآن أمامهم ليتعودوا على سماع القرآن ويزداد تعلقهم به، وتعويذ الأطفال من الشيطان الرجيم، فرسولنا الكريم وصانا بذلك. وكذلك ترديد الأذكار أمام مسامعهم يوميا. النقطة الثالثة: تلقين أطفالنا الشهادتين وتعليمهم حب الله ورسوله، وذلك بذكرهما أمامه، كقولنا: الحمد لله الذي رزقنا طعامنا، أو الحمد لله الذي من علينا بالصحة والعافية. وكذا كثرة الصلاة والسلام على رسولنا والاقتداء به، وتشجيع الأبناء على تقليدهم أثناء أدائهم للعبادات، وتفهيمهم أهميتها بكلام يناسب سنهم. رابعا: الدعاء لهم أثناء حضورهم يحببهم في الإسلام، فكثرة الدعاء للأولاد هي أعظم وسيلة للتربية، وكذلك دعاء الوالدين مستجاب. لذلك أنبهكم: لا تدعوا على أبنائكم فتوافقوا ساعة استجابة وتندموا من بعد ذلك. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: لا تدعوا على أنفسكم، ولا تدعوا على أولادكم، ولا تدعوا على أموالكم، لا توافقوا من الله ساعة يسأل فيها عطاء فيستجيب لكم. أيضا نعلم الأطفال الدعاء لأنفسهم، وبذلك نعلمهم حب الله والاستعانة به في حياتهم، ويكون ذلك بحضور الأطفال أثناء دعائنا لأنفسنا، وكذلك الدعاء لهم، والطلب منهم قول آمين، وتعليم الأطفال الأدعية القصيرة كأذكار الصباح والمساء. خامسا: محاولة تفهيم الطفل أن الله يراقبنا، وكذلك تشجيع الطفل حين قوله الصدق نقول أن الله يحب الصادقين، أو عند موقف صبر فيه نقول: بارك الله فيك، إن الله يحب الصابرين، وهكذا. سادسا: قراءة القصص. قراءة القصص للأطفال أمر في غاية الأهمية. عند وصول الطفل سن 4 سنوات يفهم قصص الأنبياء والقصص القرآنية،
خصوصا القصص التي فيها ذكر للحيوانات مثل فيل أبرهة ونملة سليمان وحوت يونس. وكذلك نقرأ عليه بعض أجزاء من السيرة، حيث يمكننا أن نحكي له بشكل مختصر ونبتعد عن التفاصيل التي لن يستوعبها. فالقصص تنمي عقله وخياله وتقوي العلاقة بينه وبين الأم، وكذلك تغرس فيه الأخلاق الحميدة وتعود الأطفال على فعل الخير والالتزام بالعبادات، فتصبح عادات يومية لا يستغني عنها الطفل عند كبره. في الأخير، كوني أماً عظيمة واحتسبي تربيتهم لله ليبارك فيهم. نهاية هذا الفيديو، أتمنى أن أكون أفدتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.